طيار، أنت طيار، تحدث لنا بكل صراحة. عندما يحدث عطب، أول شيء يتبادر إلى ذهنك، أول قرار يُتَّخذ، أول قرار هو لازم يطبّق هو لا أنت تشيك ليست. تتفق معي أنه طاقم الطائرة المنكوبة وصل إلى نقطة لا عودة، لا رجوع، كان من غير الممكن أنه يرجع إلى القاعدة العسكرية. صدقوني لو كان قدر يرجع كان يرجع، الله غالب، هذيك هي آخر نقطة. الإنسان هذا راهو متدرّب، كاين سيميلاتور شاك 6 موا كل 6 أشهر لازم يتدرّب عليه، يدير تدريبات خاصة على الأشياء كي يكون مثلًا عطب بعد الإقلاع après le décollage. هو راه متدرّب ومتأهل، هو راه مدرب طيار، مدرس طيار pilote instructeur. محرز عنده خبرة تاع 22 سنة، صدقوني لو كان قادروا يرجعوا راهم رجعوا. الظروف اللي كانوا فيها ما يعلمها إلا الله، الظروف اللي كانوا فيها سي فراكسيون سيكوند، ماشي هذه عندهم. والقرار يُتَّخذ في جزئية من الثانية، مش حتى في دقيقة أو أكثر. وأي مكان بعد الإقلاع. يا أصعب وقت هو بعد الإقلاع. جماعة شفنا الكونكورد تاع اير فرونس نهار واش صرالو بعد الإقلاع، واش صرالو، وين سقط. كاين موقع من كون نفرض باللي اي طيار تصرى ديجا قبل بواحد الاسبوع كنت نسمع في طائره تاع اير الجيري عنده اون بان بريشيريزاسيون، كان متجه على بعض من تلمسان الى شارل دو اورلي. غول. شارل دي غول بي اورلي. نسمعوا كان عنده عاطب، الحمد لله، الحمد لله. كان في السماء نظن بلي كان عالي، نزل ودخل بالطائره والحمد لله سلامات، الحمد لله.